ليه هيك عملت؟ تعي ثانية بسرعة، فراس تعال. ما بدي. ليه هيك عملت؟ ليه هيك عملت؟ جيب لك ببرونة. ليه هيك عملت؟ لا عم قولي قرب يطلع ماسك، بس ما في امل يكون ماسك. ليه هيك عملت؟ عم تضحك، شوف شكلك بالمراية عم تضحك. والله حلو شكلي بالمراية لكم عتلانة. شوارب بس. لا تركت شوارب. يا إيه إيه. ليه هيك عملت؟ تعي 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 شوفي. مين هاد؟ تعي شوفي. لك تعي لك كلمة. لك مين لك هاد؟ تعي لحاكيكي كلمة. أنا غريب عم يعانقني، روح. ما عاد يطولوا، ليش معه هيك لبين ما يطولوا؟ بده شهرين. يا والله كيف فراس؟ بدك صراحة؟ حلوين. ليه ليه؟ شوفي زياد ليش هيك عملت؟ ما في، شو المشكلة؟ لا هو لهلا ما جاوب ليش هيك عمل؟